نرحبوا بهم ونقول لهم ماشي ان شاء الله ماشي اخر live عندنا مع شاف ليندا في école جوري البليده بمناسبة افتتاح الموسم الجديد سبتمبر 2025. شاف ليندا راهي كي قولي لي واش قالوا لك؟ اها، دوك نحط لكم كامل تفاصيل. شوفوا اللي راهم عندي هنا واللي راهم روحي هاي قولي لنا. بارطاجيو le live، يلا بارطاجيو le live. حنا شوفوا درنا اللي علينا، خيرنا زوج يديروا la formation gratuite. Oui. يديروها عندي. عندك bien sûr هاي. كاين زوج خيرناهم لنا، يلا نتوما ثاني ديروا اللي عليكم، بارطاجيو le live. هكذا نشوف التفاعل تاعكم ونقدر نزيد ننجح اخرين على حسب ال partage. شوفوا مع l'ambiance. الله يسلمك. مع الاول مع بدينا دخلنا فيها، ما كن والله ما هضرنا عن النجاح شاف، ياك ما هضرناش شكون حننجحوا ولا بدينا في ال live ça y est. انا ما على باليش، كنسمع قالت لهم كاين حنا وحده باش دير عندها gratuit، finalement دينا زوج. وحده من تيك توك، وحده ام عثمان ربحت. هو خسر المفاجاه، عبد الحق خسر لهم. هاو ça va ولا ما يعقل. هيا قولوا لنا ترى عقلتوها ولا لا؟ لا، خليوا لي les commentaires. بزاف تيك توك وانستا. بزاف تيك توك وانستا. نحبك انا ثاني مثلا، نحبك ونموت عليك. سمعت في الدورات تاعك école جوري، école جوري اليوم وين؟ في بليده وين؟ رانا كيما محطة القطار. عند la gare تاع. سوا سوا. عند la gare تاع ال train بالذات. تهبطي من ال train تصيبيني الى الناس اللي يجيوك من Alger والناس تاع بليده ولا بني مراد، كيف كي بني مراد تهبطي من ال train تصيبينا. بليده رانا هنا كيما محطة القطار سوا سوا. الساعة تمدي الساعة تاع الدورات هنا وتمدي في ال privé ولا؟ privé. partage، اعطيني ال numéro ديالك. شوفوا ناس بليده اللي يحب يجي l'école جوري. 07 70، وحده فيكم تيبانجليه، 89 03 02. نعاودو: 07 70 89 03 02. voilà، اكتبوا رقم الهاتف، واللي يحب يعرف الاسعار، انا وحده والله ما على بالي بالاسعار. مازلنا ما هضرناش، دخلنا direct، هضرنا برك على الخدمه. ماشي بنتي بصح شغل بنتي. ها شوفي كيفاش قاعده قدامي كيما هايبه. كيما تيا. مدينه ما عرفتش شكون في مدينه. هيا بارطاجيو لي live وقولوا لي شكون راهي معنا اليوم، est-ce que عرفتوها ولا لا؟ لا، بارطاجيونا le live. ام هبه، نموت عليك يا قلبي، انتي هون؟ ايه راني هون عندكم، احبك والله، انا فخوره. هذه سوريه هذه. ام هبه ما باليش. باينه سوريه اللي تقول لك هكذا. ولا حبيتي تدلعيني شويه؟ قولي لي سوريه ولا حبيتي تدلعيني شويه؟ قولي. واش تقولي؟ ام عيسى مع السلامه. هم يقولوا لي لا بنتك تهبل، عجبتيهم بزاف، ربي يسترها ويحفظها. الله يسلمك. شغل بنتي، انا ثاني نحبك. ساره، ساره واش قالت لك؟ شحال الدوره؟ الدوره تقدروا تشوفوا numéro التليفون راهو normalement يبان، sinon كاين مدينه سيان la famille، مدينه ان شاء الله تكوني بخير. شحال alors واش عندنا؟ قولي لنا في الدوره واش حديري شحال. alors واش عندنا في الدوره تاعنا؟ صح. alors شوفوا، عندنا الدورة تاع شهر ونص انا اثنين، راح تكون كل يوم سبت. هذا الدورة تاع شهر ونص راح تكون كل يوم سبت في مدرسة جوري هنايا في بليدة. راح نديرو فيها tout ce qui est traditionnel، كل حاجة خاصة بالحلويات التقليدية، يعني نقولوا la base، نبداو من un حتى وين. شاركني شاركني عامل. حتى كي يحبسوا هما ينقهموا. حتى ينقهموا، حتى القرنفله داخله، ما سمعتوش القرنفله عاود. قولي والله، الله يبارك، انا live. القرنفله تاع زمان. جيتي الشتا، جبتي الشتا البليده، ان شاء الله تضحكوا عليا. جابت الخير معاها. الخير ان شاء الله، ان شاء الله نجيب لكم الخير عن مزهر ان شاء الله. للجميع يا رب. ان شاء الله. الهم والشان، الهم والشان، قالك الله يبارك عليها، نحبها بزاف شاف ليندا. حتى هي تموت عليك. كاع يحبهم. بارطاجيونا les lives الهمه والشان، بارطاجيونا les lives كامي ناديه، بارطاجيونا ام فاروق، مرحبا وسهلا بكم. رانا كما قلت لكم رانا في البليده، واليوم شرفتنا بحضورها الشيف ليندا. الشيف قالت لك واحدة بلا لي حقي تاع الكاطو. انا عارفه شكون اللي انا عارفه نديرها في طريقي، نحط لها. كامل. كامي كامي اللي تبعني هذيك، شنو تما كامي؟ بغيتي تروحي من هيك، واش راهي دير عندك؟ كامي كام. كامل. كامي كام. تبعني منا، نعرفها في تيك توك بزاف. روحي من هكا ولا تجي تعملنا live، بارطاجيو بنا live باش نزيد فيكم، زيدي فينا نزيدكم ان شاء الله الخير والخير. Alors شوفوا واش عندي هنا في بليده. قلت لكم انا كيفاش يقولوا profitez، خذوا مصلحتكم مني. يحبني يجي لعندي في بليده، عندي formation وحده تاع longue durée شهر ونص. راح تكون مرة واحده، وسمحي لي parce que ما نقدرش، parce que je suis dépassée، باش نقدر نزيد نعاود على formation. راح تكون مرة واحدة هنا pour la première fois et la dernière fois الى اجل مسمى، ما نقدرش نعاودها، ما على باليش. راح تكون عندنا master class ان شاء الله. اللي يحب يدخل master class تاع 3 ايام، راح يكون فيها 20 موديل كيما اللي غادي نديرها في العاصمه، نديرها خارج الولايه، راح تكون لنا في école جوري. واللي يحب يدير عندي formation تاع longue durée اللي هي شهر ونص، يجي profiter، يتعلم ويعيش معنا الاجواء هكا. انا نقول لكم شوفوا، ال master class تتعاود باذن الله. باذن الله. mais la formation تاع un mois et demi ديروها مرة واحده. ديرها مرة في faveur. ربي يحفظك شاف. ما في المقر الرئيسي تاعي مش باين. فهمنا، كثر خيرك، درتي لنا الوجه شاف، ربي يحفظك ويخليك لينا ويخليك المشاهدين تاعنا والمتبعين تاعك. الشيف قالت لك هذه وين راكي تعلمي؟ العاصمه، حبيت العاصمه. حبيتي بليده ولا العاصمة؟ نقول راني في بليده، راح نكون في بليده ان شاء الله. Si كاين في واد الرمان bien sûr، le 28 master class le 28 ان شاء الله. اللي يحب واد الرمان يدخل privé، نمدلو les détails. المسيله، المسيله. العاصمه. انا مسيله، مسيله، وقتاش تجي مسيله؟ ما كتبتش مسيله، زعما نهضر، ما كتبتش. البرج عن قريب ام عصام، les caravanes اللي كنت جاية وبعد ما كتبتش. قالوا لك عندكم دورات الطبخ؟ كاين. نعم. عندنا طبخ مع شاف بالعيد كل يوم سبت، تعرفين شاف بالعيد؟ وقيلة ايه، وقيلة اللي يدير في ال restaurant، la gastronomie. نعم إيه. هايل شاف بالعيد. عندنا كل يوم سبت. اليوم نحط لكم les stories، تبعوا les stories تاعنا هكذا باش تشوفوا واش عندنا كامل دورات في مدرستنا. ربيبه ما عنديش، pardon ربيبه، ما عنديش pour le moment. هكذا راهم يقولوا لنا وقتاش دا دوره الجديده، وقتاش؟ عن قريب، ارواحوا سجلوا ونبداو. ارواحوا غاولوا، شوفوا l'ambiance. ارواحوا تشوفوا، راح نديروا تقديمات بالزغاريت والدربوكه. والله شوفوا، راح نعطيكم واحد السر. هاي قولي لنا. نهضروا. هاي راعي. c'est pas المخلي. اسمعي، نهضروا شوية ونخبيو شوية. نقول لك l'école في واد الرمان. ايه قول. جيران اشتكاو، قالوا شو العرس هذا؟ كل يوم دايرينه كل يوم. احنا ما يشكيوش منا ان شاء الله، حنا يا école جوري معروفه، يا ما درنا عراس وزغاريت ويا ما درنا. اسمعي، حنايا غير عبزي على القفله تنوضي زغاريت من تحت لفوق. Alors واش الدربوكه اللي عندها البندير في المرة اللي فاتت في واد الرمان، وحده راحت لدارها تسمى جابت البندير. الله يبارك، هذه هي ديما نقول لهم تكون اكتوبر ان شاء الله، الاسبوع الاول من اكتوبر نبداو ان شاء الله، ان شاء الله. إن شاء الله. بلاصي ولادكم وبلاصيهم كامل. Bien، ونبداو. سارة سعيد تقول لك بعد نتلاقاو. خير، ça va؟ دورة انا سارة اللي طيب. التقليدية. وين ساره؟ أهلاً. شكون سارة؟ قولي. سارة الجي. شكون ساره؟ نقوليش لاميني. اذا ساره لاميني يقولها قالت لك نكمل ال live عيطي لي، راني عييت نعيط لك. اذا هي ساره هاد تقولي لي شتيه برك. سارة سياق هي. هي يا ساره، توحشتك بزاف، فرحت كي سمعت صوتك، كي سمعت صوتك. هاني نعيط لك. خلاص، خليه يكمل ال live وعيطي لي. كيما قلت لك شاف ليندا، نحكيو لك شويه، قلت لك على l'école تاعنا، بزاف بنات يقراو وجا عراس.